والوزير الاول تاع كندا عنده 32 عام. وحنا ولكن سي حزاب، الحمد لله عندنا وزراء راهم 25 عام، 26 عام. مؤخرا. عندنا ايضا مسؤولين، عندنا ولات، عندنا متى كنا نسمعوا سي حزاب يعني نلقاو يعني وزير في ازدياد التسعينات، راه هذه كانت حلم عند الجزائريين، وراهم شادين وزارات يعني مهمه. بغيناها تتعمم في كاع القطاعات. مدراء عامون، امناء عامون، ايضا ولات ايضا. بغيناها تتعمم كاع في القطاعات. فعلا.